أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله النور. بسم الله نور النور. بسم الله نور على نور. بسم الله الذي هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور من النور. الحمد لله الذي خلق النور من النور وأنزل النور على الطور والبيت المعمور والسقف المرفوع في كتاب مسطور في رق منشور بقدر مقدور في كتاب مسطور في رق منشور بقدر مقدور على نبي محضور. الحمد لله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.